Le mouvement rectiligne sinusoïdal, troisième année, partie 1. باهي في البارتي هذه أول حاجة باش نشوفوها هي الديفينيسيون متاعها، معناها وقتاش نقول إنه الموبيل اي ان موفمون ريكتيليني سينوزويدال. أول شرط يلزم التراجكتوار اللي هو الشومان اللي تعمل الموبيل كي تتحرك يكون سيجمون دو دغوات ماهيش دغوات كاملة. باغ اكزومبل هايك غادي محصورة ما بين الإكس ماكس والموا إكس ماكس. باهي عندنا زادا الاكس دو تي تكون فونكسيون سينوزويدال طالعة هابطة كيما تشوف فيه. طب باش ناخو انا البوان هذه ا والبوان الاخرى ب والسنتر متاعهم هو الاو. باكي يقول لي اعطيني ديستانس ا بي. ديستانس ا بي توجور 2 اكس ماكس. كيفاش 2 اكس ماكس؟ عندنا البي هي بيدا اكس ماكس والاو بي ايجال الاو ا، دونك 2 اكس ماكس. باهي باش نمشو زادا نشوفو لي لونغاسيون كيفاش تتكتب. لي لونغاسيون هي الاكس دو تي. باهي الاكس دو تي تتكتب سو لا فورم اكس ماكس فوا سينوس اوميغا تي بلس في دو اكس بويسك هي فونكسيون سينوزويدال. باهي الاكس ماكس شنو هي؟ الاكس ماكس هي لامبليتود ماكسيمال. عندنا زادا الاوميغا اللي هي لا بولساسيون، وعندنا الفي اللي هي لا فاز انيسيال دو لا موفمون. باش نشوفوهم بالوحده كيفاش نطلعوه. باهي عندنا توا الاكس ماكس تتقاس بالمتر. الاكس ماكس تو سامبلومون هي اعلى بوان الكورب توصلها. باغ اكزومبل انا غادي باش ناخوها 2. باهي عندنا زادا لوميغا تتقاس بالغاد سيكونت موان 1. تطلع لوميغا ب 2 بي سور تي. افيك تي شنية؟ تي قريناها عملوا كان تتفكروا تي هي لا بيريود. باهي جوست باش نفكركم كيفاش نلقوا البيريود تطلع من الكورب اونتر 2 ماكسيموم كيما قاعدين نشوفوا، والا اونتر 2 مينيموم زادا، والا الحاله الثالثه اونتر 3 زيرو، من الزيرو الاولاني للزيرو الثالث الزيرو الوسطاني من غير ما ناخذه. وانتي والاكزارسيس اللي تلقاها اسهل خذها. نفكركم زاده في الفريكونس اللي قريناها عمناول اللي تتقاس بالهرتز. باهي الفريكونس عمناول احنا كيفاش نلقو فيها؟ هي 1 سور تي، وكي نحب انا نطلع منها تي باش تجيني 1 سور ان. باهي توا باش نمشي نرجع للأوميغا وباش نعوض التي بالان سور ان، دونك باش تولي لي أوميغا إيغال 2 بي سور ان سور ان اللي هي بيدها 2 بي فوا ان. باهي شنو حبيت نقولكم انا؟ حبيت نقولكم اني الأوميغا تطلع بزوز ميثود. دو ميثود، يا اما 2 بي فوا ان كي تبدا عندنا الان، والا 2 بي سور تي كي تبدا عندنا التي. باهي طب باش نتعاودو نشوفو الفي دو اكس كيفاش تطلع. الفي دو اكس شنية هي قبل كل شيء؟ هي لونج اللي تعملها الكورب اول ما تبدا. هذه هي الحكايه الكل تطلع ديما بنفس الديمارش اتي ايجال 0 سكوند. شنو عندي يعني؟ عندي الاكس دو تي بار ديفينيسيون هي الاكس ماكس فوا سينوس اوميغا تي بلس في دو اكس. باهي كي نعوض التي بزيرو حسب رايك عندي لوميغا تتنحى هاني مسهلها باينه. باهي دونك تقعد لي اكس ماكس فوا سينوس في دو اكس ايجال اكس زيرو، خاطر انا نخدم في التي ايجال 0 سكوند. باهي دونك سينوس في دو اكس هي تكون لي اكس زيرو سور اكس ماكس. اون جينيرال يعطوهم لنا احنا ذوما، مي توا ما عطاهم ليش باش ناخو انا الاكس ماكس ايجال 2 والاكس زيرو باش ناخوها موان 1 جوست باش تفهموا انتو اكثر. دونك تولي لنا موان 1 دومي. ينهم لي زونغل اللي السينوس نتاعهم موان 1 دومي. باهي اون جينيرال باش نلقو دو زونغل، الاولى تكون اونغل ريماركابل معروفه اللي هي موان بي سور 6، واللونغل الثانيه باش تكون لي في الكام تاعي انا هوني 7 بي سور 6. باهي انا تو منين جبتها 7 بي سور 6 هذي؟ اللونغل الثانيه كي نلقوها كي نحبوا نلقوها باش نعملوا دوره كامله اللي هي بي، نحو منها لونغل الاولانيه، اعمل الحسبه نتاعك تطلع لك هي بيدها 7 بي سور 6. باش نزيدو نفهموا اكثر في السيركل تريغونومتري احنا عندنا الموان بي سور 6 هايك. كان ثبت انتي تلقى عندها اختها بالضبط من الشيره اللي من غادي اللي هي 7 بي سور 6 اللي وريتكم كيفاش تطلع انا تو. باهي شنو الفرق ما بيناتهم؟ لو موان بي سور 6 كان ثبت الكوسينوس نتاعها بوزيتيف، والاخرى الكوسينوس نتاعها نيجاتيف. باهي كيفاش نعرف انا في اكزرسيس ناخذ البوزيتيف ناخذ النيجاتيف؟ كيفاش نعرف؟ وقتها تو سامبلومون احنا والكورب كان الكوربة تيجال 0 سكوند طالعة باش تاخذ بوزيتيف، كان هابطة باش تاخذ نيجاتيف. سهلة على الاخر، راهي الحكاية بسيطة على الاخر. باهي في الكام تاعي انا تيجال 0 سكوند عندي لا كورب اي ديكروسونت هاني باينة اول ما تبدا الكورب. باهي معناها كوسينوس في دو اكس شبيها باش تكون لي نيجاتيف. باهي كي نثبت انا انهم لي دو زونغ في لي دو زونغ الكوسينوس نيجاتيف هي 7 بي سور 6.
دونك الفي دو اكس تكون 7 بي سور 6 وبيسكو هي انجل قلت لكم الاول باش تتقاس صحيت بالغلط. باش نتعدو توا نشوفوا لي غروندور سينيماتيك. اخر حاجه في البارتي هذيا هما الاكس دي تي والفي دي تي والا دي تي. الاكس دي تي تهنينا عليها وامورها واضحه، قلنا من بكري تلقاها هي اكس ماكس فوا سينوس اوميغا تي بلس في دي اكس. وعندنا الفي هي الديريفي نتاع الاكس. جيست قبل كل شيء باش نتعلموا حاجه جديده، ان الديريفي نتاع سينوس هي كوسينوس، ونخرجوا الاوميغا لبرا. دونك نضربوا الاكس ماكس في الاوميغا ونبدلوا السينوس كوسينوس. سهله برشا. كيفاش تولي لي معناها الفي؟ تولي لي اكس ماكس فوا اوميغا فوا كوسينوس اوميغا تي بلس في دو اكس. في الكور هذايا احنا الاكثريه ما نخدموش بالكوسينوس، الاكثريه نخدمو بالسينوس. دونك باش نحول من الكوسينوس للسينوس جوست باش نزيد الفي دو اكس بي سور دو. دونك باش تولي لي فينالمون الفي دو تي هي اكس ماكس فوا اوميغا سينوس اوميغا تي بلس في دو اكس بلس بي سور دو. عندنا الفي دو اكس بلس بي سور دو هي الفي دو في، وعندنا الاكس ماكس فوا اوميغا هي الفي ماكس. هذوما نستحقوهم في لي زيكزارسيس. باهي توا باش نتعدو نشوفو اخر غروندور اللي هو لاكسيليراسيون، هي باغ ديفينيسيون ديريفي نتاع الفيتيس. باهي كيفاش نلقوها؟ احنا الفيتيس اخر مره خليناه بالفاصون هذيا اكس ماكس فوا اوميغا سينوس اوميغا تي بلس في دو اكس بلس بي سور دو. باهي كي باش نطبق نفس القاعده نتاع بكري، معناها باش تولي لي الأ هي اكس ماكس فوا اوميغا فوا كوسينوس اوميغا تي بلس في دو اكس بلس بي سور دو. باهي توا باش نبدل الكوسينوس سينوس، ماني قلت لكم ما نخدموش بالكوسينوس. دونك تولي لي اكس ماكس فوا اوميغا سينوس اوميغا تي بلس في دو اكس بلس بي. عندنا الا ماكس هي اكس ماكس فوا اوميغا كاري، والا زاد نلقوها في ماكس فوا اوميغا، والفي دو ا هي في دو في بلس بي سور دو، ولا الفي دو اكس بلس بي. اي فوالا ميرسي.